Bon، السلام عليكم خاوتنا الجزائريين. والله غير حبيت ندير هذا المباشر و même temps نبعث رسالة من هذه المنطقة اللي راني فيها هكذا. راني في ولاية تيزي وزو. بعد ما شفت بزاف بلايص، رانا شفنا شحال من دشره والاخر من هنا، والله غير وجعني قلبي يا خاوتي. حبيت ندير واحد الفيديو نبعث message لخاوتنا القبايل في بومرداس، في بجاية وفي تيزي وزو. هكذا نهضروا كجزائريين normal. بعد ما شفت شوية هكذا من المنطقه، بانت لي باللي المنطقة هذه تاع تيزي وزو فيها زوج طبقات: فيها طبقه غنية لاباس بها عايشه à la bien، وفيها طبقه الفقيرة كاع كيف كيف هكذا. وبعد ما شفت باللي كيما نقولوا مخصوصين بزاف عفايس هنا في تيزي وزو، مخصوصين بزاف امور اللي كيما نقولوا في 2024 ما كاش هكذا. كاين بعض الطرقات، l'éclairage ما كاش، الناس ماشي خدامة كيما كاع الجزائريين في 58 ولاية هكذا. تما رانا كاع كيف كيف. حبيت نبعث واحد الرسالة لخاوتنا في تيزي وزو. Bon، كان رايح رئيس الجمهوريه، كان رايح يجي يزور هاد الولاية هذه هكذا، annula واسمو تاعو الزيارة تاعو لاسباب الله اعلم هكذا، لكن ما annula ش الزيارة complètement. انا واش نقول لخاوتي في تيزي وزو، chaque fois شحال من خطره من 62 وطلع في تيزي وزو، اللي يحب يدير حاجة ماشي مليحة في البلاد، ولا باش يدفعوا واحد على راسو، ولا يطبعوا واحد على راسو، يحكموا جهة القبايل ويحردوهم هكذا. انا نعطيكم نصيحة تاع اخ، profitez l'occasion تاع 2024 هكذا، بدلوا الذهنيات والتخمام تاعكم. ماشي دوكاتيك n'importe واحد حزب سياسي ولا يحرضكم ويخدم بكم ومن بعد يخليكم ويدي لاخر، نتوما تقعدوا دائما هكذا pouvoir assassin، pouvoir assassin. يعني نهضر على صحاب pouvoir assassin هكذا. اي جاتكم حتجيكم ان شاء الله. كيما نقولوا، كيما نتوما كيما كاع الجزائريين، كاع نسالوا في البلاد. حنا ما عندنا لا عنصرية لا الاخر، au contraire الوحدة، وكاع رانا خاوه عند ربي سبحانه، رانا كاع جزائريين. انا واحد ما نعرفش هذا شاوي وهذا غربي وهذا، نعرف الغرب والجنوب والشمال و هذه هي الجزائر. انا خاطيني هذيك تاع كيما نقولوا الجهوية وكذا شنو مليح. اما لا يا خوتي في تيزي وزو، انا نعطيكم نصيحة تاع اخ، اقسم بالله العلي العظيم، profitez هاد l'occasion، كاش ما ديروا يدكم في يد الرئيس هذا اللي راح يمد لكم يدو كيما مد كاع الجزائريين يدو، باش تصلحوا بلادكم، الولاية تاعكم، تصلحوا الولاية تاعكم وتنفضوا الغبار على الذهنيات السلبية اللي ما تخدمش الولايه. شوفوا صلاحكم، شوفوا يا سيدي، احنا صلحنا وكذا شنا من وال passé والاخر، نغلقوا هذيك الباب تاع ال passé ياك، ونحلوا باب جديد ونتفائلوا خير للمستقبل، ماشي لينا حنايا، لولادنا، لولادكم، ولادكم. كما نقولوا استعملوا هذاك شوية l'intelligence الفائدة تاعكم. خطيكم هذيك العقلية تاع ندخل في الحيط وما نديرش يدي في النظام ويجي واحد يحرض عليا النظام، ويتبعوا هذوك les makistes، هذوك les makistes اللي يخربوا لهم في عقولهم كما نقولوا جابوا لهم افكار تاع بنو صهيون هكذا، دخلوا لهم في راسهم بلادكم ماشي مليحة وبلادكم هكذا ولازم نقسموا البلاد. حنا ما نقسموش البلاد. انا اللي مشيت دوك الشهور والبلايص اللي مشيتهم اليوم في تيزي وزو، ما كاش ما تلاقيتش مع واحد قال لي انا مع فكرة تاع الماك والاخر هكذا. صح كانت واحد الوقت كيما نقولوا الناس profitaو l'occasion، هادو بعض السياسيين اللي عندهم اجندة خارجية طابخينها برا مع بنو اسرائيل وبنو كلبون هكذا، ومن بعد يجي لهنايا ي profiter، يصيب كيما نقولوا خاوتنا في تيزي وزو حالتهم حاله، مساكن كيما نقولوا محقورين من جانب المشاريع، محقورين من جانب même هنا في تيزي وزو خاوتي كاينه عصابة كبيره، اقسم بالله العلي العظيم، ومازال كاين عصابة هكذا. اما الشعب هذا، هذا الشعب هذا اللي عانى من العصابة في. من البكري وارواح يسي هاد الخطرة يتفائل خير ويدير يدو في يد الناس هادوما اليوم عندهم حسن النية باش يخدموا كاع البلاد، باش يخدموا ولاية ولا يخدموا جهة على جهه. هذه هي، وهذا الشيء يولي في مصلحتكم. L'équipe اطلع اطلع. فهمتوا خاوتي؟ اقسم بالله بزاف كل خطره اللي يجي يتخبى مور القبايل. هم les makistes هادو ما حبوا يقسموا البلاد، تخبى مور القبايل. لا لا لا، اللي يحب يدير عفسه ماشي مليحة يتخبى في مور القبايل. كاينه ولا لا؟ حنا عايشين، حنا جزائريين، على بالنا واش كاين في البلاد هادية. صح كاين ناس يتخباو من القبائل عنصريين، وكاين ناس من العرب عنصريين تانيت تخباو من العرب. هادو لازم يا خاوتي نديروهم في sachet والله ونرموهم من la poubelle. هادو ما يخدموا لا الوطن لا المواطن. حوسوا على الصلاح تاعكم. اقسم بالله يا خاوتي الجزائريين، والله لي وانا واحد الدولة الجزائرية مدت لي يد المساعده، اقسم بالله العلي العظيم غير نقبلها normal ونتعامل معاها و normal. وانا لو كان جيت كيما نتوما، اقسم بالله يا خاوتي، دوك يخرجوا هذوك العباد اللي كيما نقولوا بالك كاين السقله ما يرضاش على وجهه، يقول لكم بعد حنا ولاد عميروش، حنا خاطينا هكذا. هادو ذهنيات، هادو ورثوهم لكم باش تقعدوا هكذاك هكذا، ما تافونسيوش كاع هكذا. شوفوا نتوما كيما نقولوا، نتوما صبرتوا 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 صبرتوا، هايلا جاتكم occasion، profitez l'occasion. انا واحد لو كان جاتني هاد l'occasion تاع رئيس الجمهورية حب يزور المنطقة هذه، اقسم بالله غدوه من ذاك نخرجوا كاع كيما نقولوا بالبلايك ونرحبوا بالرئيس هدايا لمصلحة الولاية ولمصلحه la génération اللي جاية. يا خويا اللي عنده مشكل، اللي يعرف مفسد، اللي عنده ما على باليش انايا عفايس هكذا، اللي عنده مشاريع اللي كداش منها، تكلوا على ربي كيما نتوما كي كاع الجزائريين ونخدموا كاع البلاد. انا تغيدني عمر، انا هذه بلادي. شوفوا يا خوتي، شوف شوف بلاد شابه، ما فيها والو خو، ما كاين والو، لا l'éclairage لا واسمو على باب ربي.